حبيت بيني وبين نفسي وما قلت لوش اللي في نفسي معرفش بيحصل لما بشوف عينيك ما بقتش عارفة اقول له ايه معرفش ليه خبت علي بضعف قوي وانا جنب وبسلم علي كل حب الدنيا دي في قلبي ليك ده انت اغلى الناس علي روحي فيك كل حب الدنيا دي في قلبي ليك ده انت اغلى الناس علي روحي فيك ده انت لو قدام عيني اشتاق ليك على بالي ولا انت داري باللي جراري والليالي سنين طويلة سبتها لي انشغال بكل كلمة قلتها لي على بالي ولا انت داري باللي جرالي والليالي سنين طويلة سبتها لي انشغال بكل كلمة قلتها لي ما هو في البرومو تغني في التليفون في البرومو ليه بالحق صوتك ترشح اغنيه بس لحمي قشعر انا لحمي جربوا لو اي حاجه توصيها انت الكل قلت ليه اعطيني ليله اعطيني حاجه تنجمها مش بالضروره توصي لا حاجه تقدها كصوتها خاطر الرومانسي ما يحبوش الاحترام يلا أول مرة دونك باش يجي واحد من الموهوبين ويعاود بطلب من جمهور خاطر تنجموا تصوتوا لك تدخلوا صفحة الحوار التونسي. والله تغني خير من برشا فنانين توا يغني. أقسم بالله تغني. لا محلاها سامحني بار فادلك حتى طبيعتها حشامة والكل. متربية برشا حشامة. حتى الشواء وتاه صوتها حنين. معناها يتعب. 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 اسمعني الوالدة نتاعها هنا نحبها تدخل. جيبوا لي الوالدة نتاعها. عيش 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 عيش. تصفيقة عاد تصفيقة قوية عليها بيس ربي فضل تراه اعطيها الميكرو ايش اسمع ايش هنا ايش هنا ايش هنا تبارك الله عليها بنتك ساعة متربية برشا وصوتها روعة برشا ان شاء الله يا ربي موهبتها اه ميرسي عايش نشوفك متأثرة غاد ربي فضل لك علاه بقريتها ولا لا؟ ليه؟ ليه بقريتها؟ من وقتاش وياك مكسرت لكم ريوسكم في الدار بالغناء؟ 12 سنة من اللي عمرها 12 سنة؟ 12 سنة غنيت في كرتاج اه في كرتاج مع شكون؟ في خمس سنين صليحة اه سي كامل فرجاني حشامة وقتها 12 سنة قالك ما خرجتش غنيت من اللوج يلا شنو الغناء بحضور الوالدة نتاعك نحبك تغنيها؟ أكثر من أول أحبك بس ما بغى اقول اخاف لو قلت تتغنى علي مره انا بصراحه احبك حب مو ما اقول واكبر دليل الغلطك غيرتي مره شوف دمعتي لهفتي حتى العيون تقول
أحلى كلام محفوظه يضيع من نظر آه لما تقول لي أحبك التفت بذهول من فرحتي فيك تاخذ صوتي العبر ولغب تحس الدقايق في الغياب الطول الطول وتشب في غيبتك وسط الحشا جمره